سلام سلام، مرحبا بكم، جمعة مباركة، ان شاء الله يلقاكم la vidéo تاعي بالصحة والهنا ان شاء الله. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا، المشتركين جديد نقول لكم مرحبا بكم، شرفتوا القناة تاعي، واللي مازال ما اشتركوش في القناة نقول لكم عليكم غير تضغطوا على زر الاشتراك، وما تنساوش ثاني ديروا لي j'aime وتخلوا لي commentaire. شباب راهم جايين des vidéos بزاف شابين، ونقول لكم ثاني مرحبا بكم. Alors كيما راكم تشوفوا، الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم على ال thon ولا سمك الطونه، وكما على بالنا رانا في موسم الطونه، يعني يلزم نبروفيتيو منه قد ما نقدروا، وبلا ما نحكي لكم على الفوائد تاعو العديدة، والسعر تاعو ما راهوش يعني غالي بزاف، راهو في متناول الجميع. Alors الحاجة الاولى كما شفتوا هنا، انا راني قطعته en deux. النص راح نشرملو، معناتها راح نديرو ب la sauce tomate et tout، ونص راح نديرلو la marinade ونشويه في المقله ولا في الطاجين، ولا تقدروا حتى ديروه على الجمر ولا تقليوه كيما تحبوا. المهم انا راح نشارك معكم زوج وصفات تقدروا ديروا بهم سمكة الطونه وتخرج لكم بزاف بزاف بنينه. الحاجة الاولى اللي راح نبدا فيها، نبدا نماريني les tranches تاعي تاع ال thon. Bon، هما قد ما ديروهم من قبل يعني مليح، parce que راح يشربوا لكم البنه تاع الثوم، تاع هذاك الملح، تاع دوك les épices اللي درتوهم. معناتها تقدروا توجدوا هاد la marinade صباح، تخلوه في الفريجيدار، وفي الليل ولا طيبوه، يعني راح يكون شرب كاع هذيك البنه ويجيكم بزاف بزاف بنين. Alors هنايا في bol درت زوج سنينات كبار تاع الثوم كيما شفتوا، درت الملح ودرت مغرفه صغيرة تاع la moutarde. وبالنسبة les épices، انا bon الحوت en général ما نحبش ندير لهم بزاف les épices، معناتها باش نغاردي هذيك البنه تاعهم. درت لهم شوية تاع فلفل الكحل وشوية تاع الكمون، وراح نضيف لها هنايا الاعشاب العطريه اللي تقدروا تستغناو عليهم. انا يعني نحب بزاف ال goût تاعهم. درت هكذا رشه، وضفت لها ثاني شوية تاع الزعتره. وضفت لها هنايا حوالي زوج ملاعق كبار تاع الخل، ولا تقدروا تاني ديروا القارص، و bien sûr ديروا تاني شوية زيت، ونخلطوا مليح مليح في هاد la marinade، ونبداو نحطوا هادوك les tranches تاع ال thon داخل هذيك la marinade، ونغلفوهم bien كيما راكم تشوفوا هكذايا. وقد ما تخلوهم يريحوا قد ما يزيدوا يجوكم بنان. Voilà، كيما شفتوا، كملت مارينيتهم bien وغلفتهم ودرتهم في فريجيدار. بالنسبة للوصفه الثانية، هنا يعني في مقلة درت كمية مليحة تاع الزيت، ضفت لها شوية تاع la margarine. بعد ما سخن الزيت bien، حطيت هنايا هذاك ال thon ونديه يتقلى على نار تكون قوية. يعني هنايا ماشي يلزم يطيب لكم من الداخل، هي نحنا حبينا بك نحمروه bien من الفوقه باش يقعد محافظ لنا على الشكل تاعو، و même temps ماشي حتى يطيب لنا الداخل. Voilà، هنايا بعد ما قليته على نار تكون قويه، يعني كي تشوفوا هكذا تبدلت la couleur تاعو، باش نزيدو نقلبوه على ال côté التحتاني، وكيف كيف النار يعني تكون قوية ما تكونش ناقصه بزاف. بعد ما حمرنا ال thon تاعنا من les deux côtés، نحيوه هكذا في assiette، وباش نكملو نطيبو في هذيك المقله. Bon، وهذاك الزيت ثاني نخلوه يعني به اللي راح نطيبو la sauce tomate. رابيت زوج حبات تاع طماطيش يكونوا كبار، ضفت لهم 3 سنينات تاع الثوم. Voilà، يعني طيبتها في نفس المقله، ضفت لهم كما قلت لكم زوج سنينات حتى 3 تاع الثوم، ضفت لها ملعقة صغيرة تاع الطماطم مصبره، و bien sûr درت لها الملح وخليتها تتقلى bien هذيك طوماطيش. ولا كانت طوماطيش تاعكم قارصه شوية، تقدروا تضيفوا لها يعني شوية تاع السكر باش تنقص لكم هذيك الحموضيه هذيك القاصحه. Voilà، هنايا راح نضيف لها زوج وريقات تاع الروند، وبالنسبة les épices درت لها فلفل كحل وشوية تاع فلفل عكري وشوية تاع الكمون. وكإضافة ضفت لها ثاني زعترة، رشة تاع زعترة. Et voilà، وعاودت ديت la sauce tomate تاعي فوق النار وخليتها تكتك شويه. من بعد ما طابت لي la sauce tomate تاعي خلاص، معناتها هنايا راهي واجده، ضفت لها شوية تاع الماء يكون دافي، voilà، باش نقدر نرمي فيها هذوك les morceaux تاع ال thon باش يشربوا لي البنه هذيك ويكملوا يطيبوا في هاد la sauce هذه البنينه. Voilà، ونبداو نحطو هذاك ال thon، يعني نحطو به بهذاك الماء اللي يطلقو، ونعاود نردها فوق النار، نغطي عليها ونخليها طيب لي على نار تكون هادئة باش تشرب لي bien هذيك la sauce وترفد لي هذيك البنه. بعد ما خليت ال thon يكمل يطيب لي في هاد la sauce tomate، راح نشوي هادوك les tranches تاع ال thon. انا هنا كيما راكم تشوفوا جبت هاد الطاجين هذا، يعني هايل سلاك المحاين، انا نطيب فيه كلش. خليته يسخن bien ورشيته من الفوقه بزيت الزيتون، والنار تكون قوية هنا، يعني ضروري تكون قوية النار باش ما ينشف لكمش من الداخل، يقعد مشمخ ويجيكم طري وبنين. Voilà، نحط هكذا ال thon تاعي نخليه ينشوى bien، وتقدروا تاني تقليوه مع شوية تاع الزيت، انا نحبوه هكذا صراحة يجي بزاف بزاف بنين. Voilà، نخليه يطيب لي bien وما نقلبوش بزاف، يعني حتى نطلع عليه ونشوفو حمار من تحت. دوك تشوفوا هنا كيفاش حمار. Voilà، باش نقلبو كيما على بالنا ال thon ما فيهش الروح، يعني لو كان تقعدوا تقلبوا فيه راح يبدا يتفتت لكم. Et voilà، ونخليهم يطيبوا على نار تكون قوية، وال thon تاعي راهو واجد، يعني جا ما شاء الله. هذا ال thon اللي درناه ب la sauce tomate، شوفوا هذيك la sauce يعني زادت عقدت لي، جات ما شاء الله. ورشيت عليها شوية تاع المعدنوس، وهادو ما les tranches ثاني، شوفوا كيفاش زادت تطلق هذيك la sauce، يعني جا بزاف بزاف هايل وما يجيكمش ثاني ناشف من الداخل. Alors هادو هما les recettes اللي حبيت اليوم نبارطاجيها معاكم، ان شاء الله تكون عجبتكم. انا هذا نموت عليه كي يجي هكذا مشوي، ان شاء الله سيوه بهذه الطريقة وعلى بالي راح يعجبكم بزاف بزاف. ولحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاعنا اليوم. نقول لكم ما تنساوش تخلوا لي j'aime، commentaire، وتزيدوا ديروا اشتراك. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجايين. دمتم اوفياء، سلام.